عمرو دياب ودينا الشربيني يرقصان على شواطئ اليونان. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. تداول رواد موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك مقطع فيديو للمطرب عمرو دياب ودينا الشربيني خلال تواجدهم في اليونان، حيث أحيا الهضبة حفلا غنائيا هناك. وظهر في الفيديو كل من عمرو دياب ودينا الشربيني وهما يرقصان على أغنية قمرين، وذلك خلال تواجدهم على أحد الشواطئ اليونانية.